السلام عليكم، كي دايرين الحباب الغاليين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالف خير. المهم هذا الفيديو الخوت انتم غادي تشوفوا خاص ديال البني ديال الباديه، يعني البني في الباديه. شفتوا هاد العود. المهم هاد العود كبير كان عندنا مهرس. هذا الطويل هذا انتم كتشوفوا، حيت اللي كان مهرس حيدوه، انا ما كنتش شفتو حتى جيت جبرتو مريبو. راجلي ريب كل شيء وحيد هذيك اللي مهرسه ورجع هذه اللي ماشي مهرسه. المهم الارض اخوتي هنايا في الريف عندنا كتهز الارض عندنا هنايا على ديك الشيء هي اللي كتعمل هاد الشقاق هكا، كتشقق سميتو كتشقق الخشب. الخشب ما كتخليهش، حيت ملي كتبقى تهز هكا الارض كتبقى تخلي داكشي كلشي مشقوق. على داكشي دابا هادي ملي تهزت واحد ثلاثة الهزات ملي كنا هنايا حنايا دابا هنايا في الجبل، يعني في البلاد في الريف كتهز عندنا بزاف. وقال لي راجلي نحيدوها ما نخليوهاش، حيت دابا غتهز مرة اخرى عاوتاني راه غطيح. ايوا جاب واحد الخدام معاه وهو ايوا ريبو داكشي كامل وجابوا هاد العود جديد. كان شراوه وقيله، انا ما كنتش معاهم. كيشريوه كيتباع. وهنايا انتم كتشوفوا ادم ديالي كيعاون معاهم، راه دار مزية طلع. انا قلت له درتي مزية ولدي طلعتي باش تعاون معاهم. حتى الخدامة كتبقى تقلب عليهم هنا ما كتلقاهمش، حيت الناس كيهودوا للمدينة كيخدموا تما. كاينين الناس كيبقاو يصوبوا البحيرة ديالهم وداكشي، كيهودوا يمشي يجيبوا لقمة العيش من المدينة. ايوا كنقلبوا على الخدامة ما لقيناش، كنا بغينا نديرو جوج خدامه ولا ثلاثة. ايوا هنايا قال لي ادم، قلت له ولدي عاون مع باك. مشى جاب هاد العود هذا كنسيبو، حيت هذا هو اللي غيتستف. المهم من بعد نتوما غادي تشوفوا كلشي، حيت هادوم هما اللي كيسيب ادم دابا هيدا هما اللي غادي يداروا. المهم غادي تفرج الا بغيتو، لا عجبكم الفيديو غتفرجوه من الاول حتى الاخر وغادي تشوفوا داكشي كيفاش كيدار. يعني داكشي يداوي كيكون، يعني بلا ciment بلا ياجور بلا والو، هادشي غير بالتراب وهذيك سميتو والعواد والماء، هادشي اللي كاين صراحة. ولكن عندهم داكشي يعني الهندازه في شي شكال، عندهم ديك الهندازه. دابا الناس اللي كانوا من قبل كانوا كيبنيو الديار، يعني المعلميه وديك، هم عندهم ديك الهندازه في شي شكال زوينة، يعني كتحيد طريف، ماشي الدار كاملة مشروكه الطريف، واخا تحيد الطريف كيبقى الطريف الاخر مزيان. ودابا هنايا كيصبر ادم ديالي كيوقف هاد العواد هادوم باش باه يجبدهم من الفوق. المهم خليكم حتى الاخر مع الفيديو وغادي تشوفوا كل شيء كيفاش درنا حتى بنينا داكشي بالتراب والعواد. وهنايا طلعت نسطح الخوت، قلت راه نطلع نصور لكم شوية من السطح. المهم خليكم مع الفيديو غادي تشوفوا كل شيء داكشي étape par étape. ها هو غيبان لكم هاد الطريف خاوي، ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش غادي يرجعوه لبلاصتو، كيفاش غيولي حتى النهاية ديال الفيديو، حيت هاد الفيديو كامل فيه غير البني كيفاش رجعوا كلشي لبلاصتو. محمد. هنايا جاوهم العواد طوالين ونقصوا فيهم واحد شوية باش يجي داكشي متول يعني قد البلاصة اللي باغي يحطوا فيها العواد. ميزان زقه كلشي. يلا انا دشت نظن الحسنة. شحال شارقي اخص ماش طريف ماش شو شحال شار. انا تبعتنا الحسنة. حميد شو مش حال ماش طريف شو مش حال شار. هذه انك عاد من انك جيت. ها من الحسن ها من زياد. صابنا ما يصدع وتجامل وتجامل اش ما تبلغ من هنا الطبيعه ما جبد يا حميد، رجع رجع. صافي. جبد. وهنا الخوت ها هما ديك العواد اللي كان جاب ادم في الاول ديال الفيديو مور الدار، راه كان كيقطع فيهم دابا عاد راجلي. هما هادوم، يعني انا اول مرة كنشارك يعني هكا البني ديال الباديه. انا ما كنتش ما عمري شفت شي دار كتبنى. انا ملي جوجت لقيت عندهم الدار هكا مبنيه. المهم خليكم حتى الاخر ديال الفيديو وغادي تشوفوا كلشي كيفاش كيدار. السلام عليكم خويا المشاهدين. ها هو دابا ولينا فين جدود ديالنا. هادشي اللي كان كيديروا ما كانش كيديروا الضلال واحد الوقت. اش كان كيديروا دابا؟ دير الفيلا، دير الجليج، دير كرشي. ها المعقوله الخوت ديالنا. ها ولينا واش كيديروا جدودنا نتاع غير ها دير هكا وصافي، ما جيب لا ciment لا والو. ها صافا مسكين. اعطيه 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 ياك السي ادم. اييه. اش قلت السي ادم ديالي؟ انيشان. واش هذا ولا تشري ال ciment وشري هذا؟ انا ما نشري لا ال ciment ولا ها خويا جمال من لهنا حتى لتولوز لفرنسا، وخاطر كلشي صحاب المغرب من لهنا حتى الله الله الله. احنا صوبنا كلشي هادشي. دابا هاد من نديرو غنصوب داك les roulures كلشي هذاك نديروه من لهيه. حنايا كملنا فيه الخير ان شاء الله. امين ان شاء الله. كيفاش كيتبنى؟ كيفاش كتبنى المدام راه كتوجد المرميطه راه لتحت. كيفاش كيتبنى هذيك الضاله ديال الباديه؟ ديال الباديه هذه، ديال الباديه جدودنا هادشي باش كان كيديروه. ولكن شي حاجه spéciale. هادشي كان في شكون هادي؟ هادشي ما بقاش كيديرو. باش كيديرو شكون اللي غادي ما بقاش كيديرو؟ شكون اللي غادير دابا؟ قاس باش دير هادشي ما بقاش كيدير هادشي. انا كنخلي تخلي غير الحوت. واش خويا ادم؟ كي جيت لك هنا خويا ادم، كي جيت لك؟ ما عندي ما نساليك. كنت عندك تقول با ما عارف. لا تبارك الله عليك. هكاك السي ادم هكاك. وهنا الخوت هما كيستفوا في العواد فوق العواد رقاقين، فوق ديك العواد اللي غلاطين. المهم هما كيستفوا فيهم، عاوتاني غادي يبقاو يستفوا فيهم حتى يعمروا هاد البلاصه كامله حتى الاخر. قسم لي من لازم ها خاصني غنبني. تشتغل مكينه وخلينا فيك. خاصنا لا خاصني غنخدم صافي. خد ناس. اييه. هانتوما دابا هنايا ستفوا كاملين ديك العواد رقاقين فوق من هذيك الحضاله. المهم هانتوما كتشوفوا كلشي بغات عينيكم. من تحت داروا العواد غلاطين كطوالين، ومن الفوق داروا العواد رقاقين. ودابا ان شاء الله غادي يمكن يديروا التراب، كيفرشوا ليهم هاد هادشي هذا اللي كيفرشوا هيدا، كيفرشوا الخناشي. هادو مقطعوا الخناشي كيفرشوهم فوق ديك العود عاوتاني. المهم غيساليو هاد الخناشي كاملين وعاد غيعملوا باقي. واقيلا الميكا من الفوق على ما اظن. غادي يعملوا الميكا. المهم خليكم حتى الاخر ديال الفيديو، راه واحد الحاجة عاقلة عليها واحد الحاجة ما عقلتش عليها. انا كندير لكم المونتاج اخوتي. دابا راني في المدينة، جيت بحالي. انتم كتشوفوا دابا تلقوا الميكا كاملة، وغادي يحفر ليها، غادي يحشيها تحت التراب باش ما تدخلش الماء، حيت كاين هاد الجهة كاين البيت وكاين حتى هو فيه الميكانيت باش يلاقي الميكا مع الميكا، باش ملي تطيح الشتا ما غاديش تبقى يدخل الشتا نهائيا. وفعلا انا المرة اللي فاتت كنت هنايا، طاحت الشتا واحد الشتا كبيرة كبيرة والبرد والثلج، ما دخلت حتى حاجة. سبحان الله، التراب كيدير فيه ربي البركة، واخا هيدا الله سبحانه وتعالى كيدير البركة. الصراحة الله راه ما كاين لا حديد لا ياجور لا حتى حاجة لا ضاله، هكاك وما كيدخلش الشتا وما كيدخل لا قطرة لا حتى شي حاجة. بكل صراحة انا دوزت انا 15 يوم ديك المرة اللي فاتت، كانت الشتا والبرد والثلج وهادي والو بحال اللي وبيوت سخونين على حسب نزار. عندهم الحيط كبير ديال التراب، ديال الحجر والتراب. هانتوما كتشوفوا حشاها داخل ورد عليها التراب من الفوق. المهم انتم خليكم مع الفيديو. المهم ديديكاس الراجلي، الله يعطيه الصحة الصراحة، الله يعطيه صحيحته والله يخلي له المهم الصحة ديالو. هادشي اللي نقدر نقول له، برافو ليلو. هو راه كيعقل وكيعرف وباقي عاقل على كل شيء. واخا هو عاش 31 سنة في أوروبا في فرنسا، راه هو دابا 31 عام باش مشى من هاد الدار، دابا اللي كيصوب فيها، عاشها في أوروبا يعني في فرنسا. والله يحفظه، وباقي عاقل على التراث وباقي عاقل على كل شيء، وباقي فيه ديك النفس ديال البلاد، وفيه ديك النفس ديال فيه تمغربيت هكا في العروق ديالو وفي الدم ديالو. والله الا كنقول له dédicace و bravo ليلو والله العظيم. زعما كان شي واحد في بلاصتو غيعيش 31 عام في اوروبا وباقي غيكون عاقل على هاد الشيء وغيجي وغيصاوب وديك الشيء. زعما باز ليلو، وكنقول له الله يعطيك صحيحتك وراجلي راك تاج راسي، راك تاج فوق راسي. ايوا هادشي اللي كاين، وخليكم مع الفيديو. خصكم تعرفوا واحد الحاجة، راه هذا الفيديو راه ما مونتيت، راه ما درت له لا مونتاج لا حتى شي حاجة، ما قطعت منه، يعني ما قطعتش منه بزاف، خليت داكشي هكا كما هو. حيت عملت غير الصوت فوق الصورة، حيت كان ادم هو اللي كان كيفيرمي بزاف، هو اللي كان كيصور ليا بزاف، انا كنت مشغولة على داكشي، ما شرح لكم شي وما يعني كيصور وصافي، ما قال لكمش يعني داكشي بالتفاصيل هكا كيفاش. كاين شحال من واحد ما يكونش يعني كيعرف هذا الشيء. انا بالضبط ما عمري حضرت شي دار كتبنى هكا بالتراب. على داكشي انا قلت نشرح لكم وغادي نهضر معكم شوية، ولكني خليت الفيديو هكاك بلا مونتاج لا حتى حاجة، ما بغيتش نزرف فيه، خليته كما هو. قلت شي حاجة هي زوينة، الانسان هكا كيشوف شي حوايج ديال يعني قدامين وديال جدودنا، يعني الدار كيفاش كتبنى يعني بالتراب وديك الشيء، وهادشي اللي كاين. وهنايا ادم كيعاوننا، كيعاون باه، كيهز الياجور من التحت. ديك الياجور غادي يعملوه غير انتم غادي تشوفوا في الاخر كيف غيديروا الياجور، راه ما غاديش يبنيو به. عندنا نوهران انت بلاش ديروا الدار فينا. ها؟ ما ديجي من غير شحال من درهم من غير الصراحة الله ادم ديالي هاد 4 ايام ديال العطلة دار مزية كبيرة كبيرة، طلع حيت هو كيعجبو يتمرمد هكا في التراب وكيعجبو يهز ويحط، عرفتي شحال فرحان بزاف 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 بزاف. وهنايا جا فوقاني كاين ال chantier، كنشوف واحد التراكتور هواد، قلت لراجلي عندك يتكركب علينا يجي لنا فوق راسنا، قال لي راه بعيد علينا، حيت كانوا غال في ديك القنت لهيه، كانوا غال، كان ملي جاي يضرب الدورة وغال ال chantier غير صغير وصافي تما الجهة فوقانيه. ايوا هنا ادم راه كيعجبو يتمرمد، عرفتي كيعجبو يهز ويحط وكيبقى يجبد وكيبغي ما كرهش حتى هو يبقى يصاوب معاهم تما، كيبقى يدخر يدو راسو ورجلو وكيعجبو هكا يتمرمد الصراحة. كيعجبو البديه، كيعجبو الشمس والتراب. ايوا هادشي اللي كاين، حيت المدينة الصراحة كنبقاو جالسين داخل راه حنا فوق ال fauteuil جالسين، ما كاين لا تراب لا ريحه الهواء، لا ريحه الصباح، لا حتى حاجة. الصراحة الله راه البادية فيها واحد الميزة خاصة ديال البادية. تحياتي للناس ديال البادية من هذا المنبر. يا لطيف. شفتوا الياجور في غيديروا، راه غادي يحطوا تما في ديك البلاصة كاملة، يعني على القنت. في الاخر غادي نوريكم النهاية كيفاش جات. وهنايا كانت التراب طاح من الفوق. ايوا هود حميد قال لك غادي يجمعوا كامل، وديك الراجل غيبقى يجبدو من الفوق، كيبقى يجبد في السطل. ايوا واش غديرها؟ خدمة هي هادي، ما عندك ما دير، هادي هي الخدمة. راه نهار كامل وهما يخدموا تما حتى العشية عاد سالاو. في العشية هود حميد بقى كيجمع في هاد التراب، وديك السيد كيجبد من الفوق، صافي سالاوه كامل. المهم نتوما غادي تشوفوا في الاخر. انتم شفتوا ديك الياجور كيفاش جا مستف وباقي فيه الخدمة. راه مرة اخرى ان شاء الله ملي غادي نطلعوا غادي نصاوبوا عاوتاني بسيمه، غير ديك الياجور غير تحط وصافي، ما فيه لا سيمة لا والو. مرة اخرى ملي غادي نرجعوا غادي نديروا له سيمة عاوتاني، غادي نزيدو نقادوه، حيت دابا راه ماشي مقاد يعني 100%. غادي تشوفوا رجعنا هاد العود كبير في الوسط، ديك الخشبة انا كنقول العود، ما ديوش عليا، ديك الخشبة طويلة راه رجعناها باش غيرجعوا كل شي حاجة من بلاصتها. انتما غادي تشوفوا. صراحة هود بزاف ديال التراب. انا في الاول بان لي غير شوية، ويفعل من يقع جناها بزاف، وحتى فوق السطح صلى على النبي ما كاين الخير ديال الله. وهذا الشيء كامل خاصو يرجع تما للفوق عاوتاني، وكيغربلوه ماشي غير كيحطوه هكاك وصافي، راه هادشي كيتغربل، واللي خشين كيخليوه هو الاخراني، واللي مغربل كيحطوه من الفوق. المهم راه فيه الصراحة فيه الخدمة. وهاد الخشبة نتوما كتشوفوا هاد الخشبة طويلة كدار تما باش كيتغطى عليها عاوتاني، خصو يتغطى ديك البلاصة، غتغطى كاملة، كل حاجة ترجع بلاصتها، حيت كنا جايين بحالنا باش نخليو كلشي في بلاصتو، باش منين نرجعو عاوتاني ولا يرجع شي واحد عاوتاني من العائلة منا غادي عاوتاني هو يقضي عاوتاني الغرض اللي طلع كيقضي الغرض. غير كيصاب لي سني شي تفهمك، لو خاطر شميته في كاع تفهمك. اييه يتفهمك يتوالى شي سنيش. كما صدت الطرفه فارغ لانه هو المكين جنا خينا ما علاش خاص عاود غاك الصباح جيت غامل شكون تفارغ دمية تفارغ لان الناس الكاسيه هاي هي المكين ما السن سقف البيت هاني هي المكين يا حسن هي حسن حسن. وحده كاينه القضية الحسن شي نحد دابا يضحك شي نحدو دابا. عاونك الحسن عاونك الحسن. وهنا الخوت هانتوما كتشوفوا كلشي رجع لبلاصتو، غطينا وسط الدار ديالنا وصوبنا ديك القنيه. هانتوما كتشوفوا كيفاش جا، ومن التحت شطبنا كلشي، سيقنا كلشي. وراجلي مسكين راه باقي في السطح كيربط في هاد، هانتوما كتشوفوا في هاد العواد صغارين. فهاد الخشبات كيربط فيهم باش ما يديهمش الريح، كيديروا لهم حتى المسامر. وديك الخدام كيصاوب من هنايا عاوتاني هاد البلاصة اللي خاوية كيرجع تما ديك الخشب الصغير من هنا هكا. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، خليكم كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يعجبكم. المهم تهلاو في راسكم، هذه هي نهاية الفيديو، السلام عليكم حتى الفيديو اللي ماجي ان شاء الله بحول الله تعالى. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله يا رب.